تعد الإصلاحات الهيكلية الاقتصادية إلى جانب العرض التي تجريها الصين حاليا محور الاهتمام وموضوعا ساخنا في منتدى دافوس الصيفي لهذا العام. تنتاب لمشاعر عميقة بصفتي مديرا لمؤسسة خاصة في السوق، وبأن المشاكل الاقتصادية التي تواجهها الصين ليست قضايا متعلقة بجانب الاستهلاك، وإنما هي نتيجة طبيعية إلى جانب العرض الذي يتطلب مستويات أعلى مما هو عليه حاليا. أعتقد أنه جاء الوقت المناسب لإطلاق إصلاحاته إلى جانب العرض التي تحتاج للاندماج في جانب الطلب والاتصال والتفاعل مع دور في العالم. في نهاية الأمر المفتاح الرئيسي للحفاظ على نمو مستدام يعتمد على دفع إصلاحات هيكلية، ويمكننا اتخاذ بعض إجراءات مناسبة لضمان نمو مستقر خلال عملية الدفع. هذه جولة من الإصلاحات الهيكلية إلى جانب العرض تختلف عن الجولة السابقة في الدول العربية، وتركز أكثر على إمدادات فعالة ووقاية من المخاطر.